السلام عليكم خاوتي. يعني احنا الصحافة تاعنا متبهدلين ماهيش خارجة. يعني المدير الفني تاع منتخب موريتانيا شوفوا واش قال على الصحافة تاعنا. يعني باش تشوف بلي الناس راهي تتبع شوفها. Journaliste algérien, c'est la presse people que vous avez. Certains, je dis certains journalistes de chez vous, c'est la presse people. Vous écrivez le buzz, et vous avez réussi à créer un buzz. Et c'est dommage parce que vous n'avez pas besoin de ça. Vous êtes meilleurs que ça, les Algériens. راكو Meilleurs que سمعتم؟ ça. دوك نترجم لكم خاوتي واش قال. قال لهم علاش تبدلوا الكلام تاعي، عاود نخسر ندير لكم اختصار. قال لهم علاش الصحافة تبدلوا الكلام تاعي واش هدرت، باسكو هضره وقال لك شو واش قال بالماضي وطاطي زادوا فيها ونقصوا فيها وطولوا فيها. مع الاخر قال لهم حبيتوا تكريوا الباز، اكو درتوا الباز. قال لهم والله شغل